هما معارك باش تبدا، باش نراوها في تونس باش تبدا بشويه بشويه. انا كعبيد عندهم. ثم لوبيات اليوم قاعده تفك في اراضي الناس. نضلنا وشبثنا براينا وبحقنا. عار علينا في تونس باش نستوردوا التبن ونستوردوا القرد. باش يكون قرارك من راسك لازم خبزتك تكون من فاسك. هذايا يا ناس لا دينيتي نتاعنا لازمنا نحافظوا عليها. في مقابل ان الدوله هي بيدها مسكره على صغار الفلاحين في انهم يزيدوا حتى 3 متر. اذا كانك انت خبير تطرح السؤال مرينين فلاح هذا شو نقول؟ الوضعية نتاع صغار الفلاحين وضعية بائسة جدا، براتيكمون ما عندهم حتى شيء، لا تجهيزات لا امكانيات لا تقدر تكون من دولة والا من حاجة توقف معك، معناها يلزمك تعتمد على مجهودك الذاتي باش توصل تخرج الماكلة بالطريقة هذه. بالنسبة للفلاحة في الصغار في منزل بوزين تقريبا نفس الوضعية للفلاحة كلهم، نفس المعاناة في الماء، نفس المعاناة في حفرين الأبيار، خاطر ثم مشاكل تقريبا متعودة على الفلاحة كل، على أنه الماء بعد، على أنه وضعية الأراضي غير مسجلة باش تمطر، زيد المنح كلها الموجهة التيتر صغار الفلاحين ما تنجمش تتمتع به. ليش؟ خاطر هي اساسا نجمها فلاح كبير. كفلاح نحكي معناها على اساس ان نعرف بالجهه وبالفلاحه. صفتي كفلاح لاني ما بديتش من الاول فلاح، يعني كنت قبل من اللي خرجت من التعليم خرجت اولا ليبيا وبعدين تعلمت شويه صنعه في الشركات البتروليه ودخلت الشركات البتروليه كعامل وبعدين استمريت في الخدمه هذه ما يقارب 25 عام شركات بترول. الخدمه طبعا كانت باهيه باعتبار ان كشهرية كمردود مادي كشسمه، لكن بعد الثورة صارت الاختلاط في الشيء هذا وأصبحت كل جهة لما تقدم الجهة متاعها وما عادش الخروج للخدمة. مع العمر تقدم شوية والعائلة كبرت حبينا تو نرجعوا للفلاحة. الأرض في الجهات هذه وفي الواحد هذه صعيبة من ناحيتين. الناحية أولا كأنت باش تطبق الأرضية على أنك تكون فلاح في الجهات هذه مش بالسهل، لأن الأرض عندنا 3 ولايات من الصعب جدا أنك أنت باش تنجم تاخذ فيها شهادة ملكية معرفة، لأن الأراضي هذه حوز، والحوز هذا في الجهات هذه من الصعب أنك أنت باش تنجم تاخذ فيه معناه إثبات أنك أنت إلا عن طريق مجلس التصرف، والمجلس التصرف الموجودة في الجهات هذه راهي تكون عن طريق البلاد وعن طريق عروش وعن طريق واحد، وتصير منها باش نجم يعطيك الوثيقة تثبت لك أن عندك قطعة أرض فرد مرة. نسكن في الدخيلة، ما عنديش معناها مساحة كبيرة في داري 400 متر. الفلفل الطماطم البصل كله نزرعه في جنينتي، ناكلوا الخضرة من عندي على مغرامي بالفلاحة مخلية أكثر التراب أبيض وعملت جنينة ونزرع وناكل من جنينة متاع داري. أنا صباح كي نقوم من نومي ما نجيبش نمشي نصلي، قبل ما نمشي نصلي نتوضا ونتعدى ديريكت الجنينة، نعمل 4 ساعة وأنا في الجنينة ومن بعد تالي ندخل نصلي. المعركة متاع الدخيلة
بداية باعتصام سلمي كانت أسبابه اللي كان الشباب رافض البتالة وبرصة نساء قاعدة تخدم في الفلاحة بعيدة على منطقتها تمشي لولايات بعيدة. معناها الجميع اللي كونه لازم تكون احنا عنا منطقة فلاحية أراضي دولية موجودة لكن ما ناش نستغلوا فهم لصالح المنطقة هذيك. الحل الوحيد اللي لقيناه انه انك تحفر واحد. حفرنا البير بالباله بالفيس حبل جراره الادوات اللي لازمه معناها باش تحفر. ارضنا كاسحه شوي لازمك فيس لازمك الماسه الكبيره باش خاطر الارض كاسحه بالحق معناها حاشاك دابه تجبد زايله وحبل وجراره ونسيت سويت. مانيش بالسهل انك انت باش تجي الارض وتكون تنجم تصنع منها تولي لك واحه نتاع نخيل ولا شيء، لان الارض اولا التراب عندنا زحف رمال وهذا صعيب باش يكافح فيه الفلاح. عندك الابار الماء كدوله تخرج لك بير ماء لواحه كامله والبقيه كلها عن طريق كاهل الفلاح يستخرجها واحده. فينا تقريبا عام كامل كل نهار نحفر ونهار طلع التراب نهار معنا عام كامل 12 شهر باش وصلنا كملنا ديجا الميدة تقريبا كل عام تبعد. نحن وصلنا طلعناها على 34 متر 34 متر في عام. اليوم تقريبا في منطقة صغيرة موجود أكثر من 50 فلاح عاود معناها حفر في البير نتاعو باش يجيب الماء معناها. والماء هذا تشوف فيه حتى وراي مشهد معناها إذا خصلك معناها على 55 متر والماء تقريبا ضعيف جدا ضعيف معناها ما يخدمش هذا ما يخدمش فلاح. بدون ماء ما يعيش شيء وجعلنا من الماء كل شيء حي بلا ماء ما يجي شيء والماء ضروري. لكن الماء ما عادش الماء الموجود الكيفية القديمة لأشياء ياسر منها استعمال المفرط للشركات البترولية الموجودة في الجهة. موجودة في الجهة شركات بترولية معناها بأعداد كبيرة وهي قاعد تستعمل في المياه بصفة كبيرة وهذه من بين الحاجات اللي تنقص لك من الموارد المائية الموجودة في الأرض. تم استهلاك كبير نتاع ماء متسبب فيه مستثمرين نتاع الفلاحة اللي يستهلكوا في الماء بكمية كبيرة ياسر. بسبب كبيرة مثلا نحن في المنطقة هذه عندنا مستثمر ما نحبش نستعملها كمستعمر تقريبا هو مستعمر في لعمة مش مستثمر. خاطر لما انسان يجي يتحوز لك على 1200 هكتار منها 600 هكتار غارسها زيتون سقوي. بعد مثلا 20 سنه انت باش تلقى الارض هذيك باش تلقى ماده مائيه ما ثماش فارغه ما عندكش ماء. وهذا انا نشوف فيه تاثيراته على صغار الفلاحين لانه هو سيد معناه عنده ابار عميقه ويحفر والدوله ما رخصت له في مقابل ان الدوله هي بيدها مسكر على صغار الفلاحين في انهم يزيدوا حتى 3 متر. الارض هي اول حاجه بلا ارض ما نجوش. اذا انت ما عندكش ارض ما عندكش وين توقف كشخص في حد ذاتك. لو كان ما عندكش ارض انت ما عندكش وجود لانك ما عندكش وين توقف في حد ذاتك. الارض هي الاولى والتشبث بالارض هذا اي بشر او كائن حي يعيش على قطعه لازم يعيش على قطعه ارض. الفكره كيما عملنا حتى شيء بالاعتصام باش نخرجوا المستثمر هذاك وناخذوا وتتفرق الارض الكبيره هذيك. فما مقاطع صغيره نتاع الدوله وكانت مهمله خممنا باش نستثمروها احنا لرواحنا حتى لين الدوله تاخذ قرارها في الحكايه هذه. كل حد خذا مقطع صغير وبقينا نستثمروا فيه. انا خذيت مقطع بريسك حكايه 4 هكتارات كان مصب نتاع زبله وهزيتك البقايا ذيك كليكا وحرثته وزرعته. بقينا من 2012 بريسكو انا نستغل فيه لين جات استرجاع اراضي الدوله. كاراضي موجوده في الجهات وخاصه في الجنوب آلية في الاراضي الاشتراكيه التفويت فيها والاعطاء الحجج لها مشقه كبيره ياسر للفلاح او لاي ساكن موجود فيه. 2017 جاو قرار استرجاع الاراضي الدوليه. خذاو مني المقسم هذاك وطلبوا مني باش نعاود نصب دوسي على طريق البوسطه يمشي للولايه والولايه هما بعد تالي جاوبوني.
صبيت الدوسي، مشيت قابلت الوالي، حكيت معاه، قال لي تهني تو يوصل معناها اول ما يعيطوا للتقسيم هالمقاسم هذوما وتسويه وضعيتهم تو نكلموك والدوسي نتاعك ديجاها وصل، وانا هاني على علم به، ولكن ما عملوا لي حتى شيء لحد الان، ما عملوا لي حتى شيء. علاش؟ لان هنا نرجعوا القانون لا يمكن تلقاه في تونس لتقسيم الاراضي او اعطاء اثباتات بان السيد هذا يملك القطعه الارض. لهنا التفويت فيها صعيب، والارض فيها هني من الشائكه جدا. كان التحرك متاعي هذاك وكجري هو كان عقابه انه فكوا لي الارض هذيا وقصروني انا على من دون الفلاحين الموجودين غاديك. ظروف صغار الفلاحين انا باللي نقول لك انا ظروف قاسيه، معناها الكلمه ما تعبرش في نهايه الامر. هو انا تنعدد لك المشاكل وانت بعد تعرف معناها خلاصه المشاكل، تعرف انت تعمل استنتاج للظروف وحدك معناها. معاناة كبيرة اللي عاونوها نساء الفلاحات. نساء تخرج من 3 متاع الصباح تروح قريب 8 متاع الليل، معناها ملي تخرج ما تعرف حتى شيء على اولادها. فما ساعات بلاصه تبدا ما فيهاش يزوم ما يعلموا حتى شيء على اولادهم لين يروحوا. فما اكسيدونات لهنا في الانصارين قريبه البلاصه لهنا برشا اكسيدون ماتوا فيه 3 نساء، قلبت بهم الكرهبه، ماتوا فيه 3 نساء. اليوم الفلاح يعاني من مشكلة أساسية في البذور. علاش؟ تأخذ في حاجة ما عندهاش لا مناعة لا عندها، ما عندها حتى شيء، تزرعها ثم تأخذها لها دويات المناعة، دويات النوار، دويات معناها كل خطوة بالدواء نتاعها. نحاولوا أن نرجعوا للزريعة نتاعنا بصفة عامة، البذور نتاعنا، لأن البذور اللي جايتنا من برا وناخذوا فيها من الأماكن بتاعت الفلاحة هي قاعدة بذور تزرعها السنة، العام الجاي يلزمك تزيد تاخذ بذور أخرى. حبينا نزيدوا ناكدوا اللي فاريتي اللي دخلوا من عام 73 بداوا يثمنوا فيهم وجابونا كريم، هما سواديزون معناها اصناف محسنه وهي اصناف مهجنه. معناتها التحسين فنسونس هما عملوا تحسين يمكن باش يولي يعطي روندمون اكثر، اما يموت على الكيمياء، يموت اذا كان ما تحطلوش الكيمياء ما يجيش. الفلاحة المستدامة هي تستحق زراعة محلية. وقت اللي بدينا نلوجوا على زراعة البذور ما لقيناش، بدينا نلوجوا ولقينا 4 فلاحة من الجنوب، بدينا بالجنوب عيطنا لها حفلة وبدينا بك4 هذوكم، وبعد قلنا كيفاش 3 سنين باش نكملوا بال4 فلاحة هذوكم. وين الزراعة؟ مشينا للبنكاجينات، هيا وين الزراعة التونسية؟ عطيونا وريونا، قالوا لنا ما عندنا حتى شيء. مهناش مرشد فلاحي اللي يقول لك معناها، ولا قد يكون مراقبه ولا اداره فهمت ولا تكون تراقب البذور. صعيب ياسر ياسر ياسر. زراعتي هذه الاصليه ما سلمتش فيها، قعدت نخدم بها من عهد جدي، بعدين انا شديت مشعل على بابا وعلى جدي وكل شيء قعدت نخدم فيها هي. المعدنوش مثلا الورقيات وكل المعدنوش والسلك والكسباس وكل 90% تقريبا زرعتنا احنا. زرعتي انا اصلا محافظ عليها اقل مرات من الزراعه الاخرى والانتاج احسن وخير. علاش احنا قعدنا حافظنا على زراعتنا احنا هذه؟ لان انا نعرفها. نحكي لك على البذور مثلا البطاطا سنة والله اعلم منين جاي، الفلاح ما يعرفهاش وما عندهاش خبره ولا ما عندهاش نقولوا مش مؤطر معناها اللي يعرف الزراعه هذه هل هي معناها صحيح من ترك صحيح من مصر صحيحه معناها البطاطا اللي حاجت بها فيها برشا انواع البطاطا فهمت. الفلاح ما عندهاش حتى فكره، يمشي يزرع البطاطا تطلع فيها نقولوا مرض فيروس هكا جاب الارض نتاعها معناها السمان الاخر ولا حاجه كيما هيك. المره الجايه وقت اللي يزرع في الارض نتاعها خضره اخرى ما تجيش شيء،
لان الذربط سيضرب الفيروس. بدينا نعملوا في ريزو صغير نتاع فلاح اللي مازالوا يخدموا بالزريعه المحليه. رقينا حاجه اللي معناتها في بالنا بها ما شفناها بعينينا، اللي الفلاحه هذم كبار في العمر والزريعه قاعده تموت معاهم. الصغار كلي قارين قراو صغارهم ما يحبوش خدمه الفلاحه. شبابنا ما عادش يحبش يعيش في الارض هذه ويعيش التعب اللي يعيشه باباه وتعيش امه كالبنيه ولا لهنا. الريف التونسيه راهي نتمنى لها وان شاء الله انها تصمد وتنجم تتحمل الشيء هذا، لكن من الصعب انها باش تكون اجيال تاع الشباب تو انها باش يصبروا معاها ويتحملوا المشاق والحياه الصعبه اللي فيها. توا مازلنا نخموا في بروجيات باش نشجعوا الصغير ولادهم يرغلوا الفلاحه اللي البطاله، يرغلوا الفلاحه خاطر لا راهي مهمله. الفلاحه الكبير في العمر ما عادش يقدر يخدم الهكتارات اللي عنده، يخدم بارتي صغيره ما عنده وين يبيع، خاطر ما عندوش زاده شكون يعاونوا باش يرقى هو السوق وين يبيع ساعات حاجه نظيفه بلا جدويات وبذور وزريعه محليه، يبيعها اقل سوق من الباقي اللي في السوق اللي بالكاجوات وبالقشاره. الاسوام رانا قاعدين كفلاحه هنا نبيعوا بشطر السوم اللي قاعد يدور في السوق التونسيه، ما يخلينا من السوق الخارجي. لانك انت كي تبيع كفلاح ب 4500 ونمشي لتونس ولا نمشي لسوسه نلقاه ب 12000 وب 14000 الكيلو، يعني انت راك كانك عامل تحت السيد الموجود في سوسه او في تونس او في خارج الشيء هذا. معناها كعبيد عندهم نخدم، كأنت فلاح ومول الارض وتعب عليها، ولكن رغم هذا انك ما تصور شيء في الاخير. اليوم ثم بدائل حقيقيه اخرى للفلاحين وتاع الفلاحه بشكل عام. خاطر معناها اليوم تقول انت راهو هذاك هو الموجود بلغه اخرى كما تقول لك الدوله معناها يشرب يطيب جارنا، راهو ماهوش هذا. اليوم احنا نحاولوا انه نمشوا نعملوا اجتماعات دوريه كما قلت لك مع الفلاحين، لان نشوفوا بالرسمي اللي ثم حلول. احنا ماناش نطرح في المشاكل، نطرح في المشاكل ونحاولوا ايجاد حلول. حلول هذه بطبيعه الحال معناها بالنقاش معنا بيننا وبين الفلاحين. اسسنا جمعيه نفس اللي هي نحو فلاحه سياديه في غياب هيكل يجمع والا يدافع على فلاحين صغار، باش نحاول نعوضوا بها الغياب نتاع اتحاد الفلاحين والا اي هيكل تنظيمي يجمع والا ينظم نشاط صغار الفلاحين. معنا مجموعه نتاع فلاحه ومعنا مجموعه ناس مش نجم تكون قريبه من الفلاحه. قطاع الفلاحه تحب ولا تكره في الاخر هو معناه قطاع يعني الناس الكل، ماهوش يحكر معناه على الفلاحين ولا ماهوش يحكر على لا بالعكس، الناس كلها تعناها امر الفلاحه. بطبيعه الحال ثم مسافات، ثم انسان تلقاه قريب بحكم عنده ارض وكذا ومعناها مرتبط حتى لانه لهنا الفلاحه مهنه تقريبا الناس تاخذ فيها حتى عن ابائها وجدودها فثمك معناها الارتباط بالارض، معنى الارتباط بالارض وثم هذا الاساس علاش تكونت الجمعيه. قلت لك كاطار تنظيمي جديد بعيد على الاشكال الاخرى اللي هي بصراحه اصبحت معناها لا تضيف شيء لا للفلاحه ولا للفلاح. معناتها توا احنا نخموا كجمعيه ونجحنا فيها، خاطر توا السنه عملناها في شناني قابس، عمناول في الكيف، ندوروا هكا خذينا ديسيزيون ندوروا في كل مره في ولايه. علاش؟ خاطر نخليو بسمه ورانا، كل مره نجيو ونحركوا هكا المخاخ، نعملوا ورشات، نعملوا نقاشات باش الفلاحه اللي يجيو ويشوفونا ونلوجوا ديما بقعه على الكياس الكبير باش يدخلوا العباد الكل ينجموا يدخلوا ويفكروا معناتها يبداو يخموا زاده على اش قاعدين ناكلوا وين الدوله، شنو هي الوضعيه نتاع الفلاح. الحقيقه الموضوع الكبير مفارقه بين الامن الغذائي والسياده الغذائيه. فما فلاح في جزيره بوزيد يعني 70 سنه والا 80 سنه والخبره والتجربه والحياه تعلم يسالوا فيه على المفهوم هذايا نتاع السياده الغذائيه. جاوبهم في جمله قال لهم باش يكون قرارك من راسك لازم خبزتك تكون من فاسك.
لا يمكن فهم مسألة السيادة الغذائية على أساس السيادة على مستوى وطني معناها في تونس فقط، لكن أنا أقول السيادة الإنسانية على الغذاء، لأنه هناك معركة حقيقية اليوم بين توجهين في العالم، هو التوجه العولمي الذي يهدف إلى تفقير الإنسان وجعل الإنسان كسلعة من خلال مسألة الغذاء، وفما توجه آخر في العالم كيف هو توجه إنساني يهدف إلى الحفاظ على الإنسان ككيان وكقيمة وكتعامل معه تعامل إيثيقي جمالي. فهمتوا؟ الغذاء في نهاية الأمر ولا حتى هو سلعة ما بين السلع، وكيف آلية من آليات الهيمنة. وتعرفوا كيف الأقولة الشهيرة تاع بلاد تاكل من وراء البحر ماهيش بلاد. حتى نحضر في دي سيمينار في الفلاحه واحد ديما تلقى موظفين من الفلاحه يجوا، ما تلقاش فلاحه ما يمسوش الفلاح مباشره، يلزم هذه الفلاحه قاعده تعمل في برشا حاجات، تعمل في برشا اعانات، لكن بكلها تمشي يجوا مش يعملوا سيمينار تلقى كان ديزانجينيور وموظف ما عنده حتى دخل، شوفير تلقاه شد قاعد في الكرسي لكن ما يستنفع حتى بشيء. خروج من الحلقه المفرغه نتاع الاضطهاد ونتاع التفقير ونتاع هذاك الكل ما ينجم يبدا كان بهالوعي. الخطوه الاولى لقدام نحو مشروع مجتمعي بديل للفلاحه، دور اساسي فيه. كما عملوا البذور المحليه المحافظه عليها، ماذا بينا زاد حتى الاشجار المعموله هذا كما الزيتون اللي يجيبوا فيه من اسبانيا واحد راهو ينتج فتره معينه حكايه 20 سنه وبعد يبدا يعطي كعبتين وكعب. عندنا زيتون موجود في نعرف ثم زيتون في الهواريه عنده 2500 سنه وقاعد ينتج. احنا ماذا بينا نرجعوا لك الشجر القديم معناتها مش هذايا بالطريقه بك الانفيترو اللي قاعد فيصع شجره في عام تلقاها نبته وتلقاها معبيه بالزيتون، تعطيك فتره معينه وبعد تمشي على روحها. المشروع الوطني البديل كان اذا كان نحكيو على على المجال الزراعي ولا حتى على مجالات اخرى، خاطر يمس المستهلك يمس الناس الكل الموضوع هذايا. الارض في تونس تعيط وتعاني، ما فماش اون استراتيجي بوليتيك واضحه باش نصلحوا اراضينا وباش نحسنوا. نورمال عار علينا في تونس باش نستوردوا التبن ونستوردوا القرد ونستوردوا القمح ونستوردوا ومعناها ونبعثوا زيوتنا لبرا واحنا ناكلوا في الزيت المستورده. هذايا يا ناس لا دينيتي نتاعنا يلزمنا نحافظوا عليها. يا فلاح يا توانسه من الجنوب الى الغرب الى الشرق الى الشمال كونوا كلمه واحده. انا نقول لهم المغروم بحاجه يواصل، راهو باش يجي نهار وننتصروا، باش يجي نهار وناخذوا حقنا.